صباح الخير عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي نمشيو لاشهر شارع اللي كاين هنا في كوالالمبور، ولكن درت واحد التحدي مع راسي، ما بغيتش نستخدم Google Maps باش نعرف زعما البلاصة اللي غادي نمشي فيها. غنسول الناس الماليزيين واش الا سولتيهم غادي ينعتوا لك الطريق وغادي يوصلوك. هادشي اللي غادي نشوفو ان شاء الله في هذا الفيديو هذا. فجيت اول واحد صراحة اللي غادي نسولو، تلاقيت مع واحد جوج بنات. Hello hello، تلاقيت اسيدي مع جوج بنات، هما ما كيعرفوش الصراحة l'anglais، كيعرفوا Malay. المهم هما كيهضروا Malay اللغة ديالهم. You speak Arabic no? And yeah. ليت مرحبا، صور بينا. What's your name? My name is Shafia. And you? Name is Maznita. Nice to meet you مازنيتا. حنا غاديين دابا في الطريق باش نوصلوا للمترو، دابا طالعين للفوق حيت المترو هنايا كاين الفوق، ما كاينش هو في الارض. Touch and go card or money? Must to scan. Touch and go have. How much? Wait. يلا وصلنا دابا للبلاصه فين غنخلصوا واحد رينجيت فاصلة 70. Yes. شوف. Yes. غادي نديرو دابا جوج رينجيت دابا هنايا. ايوا يا سيدي عطيتها جوج رينجيت، هذا رجع لينا الصرف. دابا باش كيركبوا في المترو هنايا في ماليزيا، ملي كتخلص في هذه الماكينة هذه كتخرج لك هادي. ايوا هادي يا سيدي باش كتركب دابا كتحطها في هاد البلاصة هادي كاملين وكتحل لك الباب وكتدخل. ايوا حنا دابا غادي ندخلوا. Scan here. ما عرفت مال هادشي ما بغاش يتحل كما كتشوفوا. Line green. No. Barang sama sekali. Dia kas well-being of. Please be reminded المهم عطيتها دابا هذا يبدلها لينا. that drinking at station platforms and on board the train. صراحة ما عرفتش مال هادشي حيت دابا هادو كاملين كيدوزو فيهم الا انا هادي ما بغاتش تخدم ليا دابا. Perhatian untuk keselamatan المهم عطانا واحدة أخرى. Yes. Sila berdiri di belakang garisan kuning. Okay. غير كتقرب ليها هادي وكيتحل هادشي automatique. Thank you. هي المحطة هنايا في كوالالمبور ديال المترو. هادي ما بغاتش تخدم ليا في الاول، المهم مشيت عند هذاك البيرو وبدلها ليا، دزنا بها الحمد لله. المهم هادي غير كتقرب لديك الماكينة وفي البلاصة كتحل داكشي، ماشي زعما كتحطها كما كنت كندير لها في الاول. غير هذيك كان فيها مشكل. المهم هاد الثانية هادي ما فيهاش مشكل، غير قربت عليها وفي البلاصة تحل داكشي. دابا هذا المترو اللي كيدي كما كتشوفوا، دابا حنا نتسناو هذاك اللي غيجي ان شاء الله. هذا المترو هذا اللي كتشوف المدينة كاملة دايرة لها واحد القنطرة ديال المترو، هو ما كيتمشاش في الارض باش ما يديروش الزحام في الارض بسبب المترو، دايرين ليه واحد القنطرة خاصة هي. المهم بديت تطلع المترو ضروري خاصك تطلع في الدروج الطبقة الاولى باش تركب فيه. هذا كيسموه هما هنا الترام باللغة ديالهم ال train. ملي كتقول ليه المترو ما كيفهمكش، خاصك ضروري تقول ليه ال train. والله نتسناو دابا حتى يجي دابا المترو وغادي نوريكم ان شاء الله المترو الداخل. نمشيو لاشهر شارع هنا اللي كاين في كوالالمبور. شوفوا والله الا بان ليا داير بحال هكا حتى بغا يوقف ادفع. ايوا سيدي حنا دابا نطلعوا للمترو ديال ماليزيا. دابا طلعنا للمترو صراحة بارد دابا حيت برا مسخون وهنايا بارد. هادشي باش كيعجبني ملي كنمشي لشي بلاصة دابا في برا كتكون الحرارة، وغير كندخل شي magasin ولا شي مول ولا شي سوبر ماركت كتحس بواحد البروديه، ولا المترو الطوبيس اي حاجة هما دايرين فيها ال clim، حيت ما كايناش clim هنا الخضرة، عرفتي واحد الحرارة هنا، الرطوبة ما كتكونش هي الشمس ديما، ولكن راه الجو ديما سخون. لا ما يسمع. How are you? Good? Where are you from? From Malaysia. Malaysia. Bangladesh. From Bangladesh. Muslim no? Muslim. ما شاء الله ما شاء الله. جيت نوريكم دابا ال plan اللي قلت لكم. دابا المدينة كاملة كتبان لكم دابا، هاي المدينة كاملة كتبان في تحت هنايا، حيت هو دايز الفوق، ها هو القطرة ديالو، هو الطريق ديالو هو بوحدو. هادشي باش زوين دابا هو كتركب فيه وكتشوف لتحت، كتسحب لك بحال راكب في الطيارة هو، وراه عالي، راه هاد القنطرة ديالو عالية كما كتشوفوا، المدينة كاملة كتبان لك. المحطة اخرى اللي وصلنا دابا، هادي باش كتركب تما ما خاصكش تلوح، حيت هذا دابا ملي كتوصل هذيك المحطة فين غتنزل كتمشي لواحد البلاصة وكدير فيها هادي باش يتحل لك داك الباب فاش تدوز، تسجلات لك كتوحل ثاني في ديك البلاصة. هاد الكراسة هادو فاش كنجلسوا راه ماشي éponge ولا شي حاجة، راه هادو راه الومنيوم هادو. شنو الصوت اللي كيديروا؟ الثمن تقريبا ديال هذا المترو هذا، هاد الرحلة اللي غادي نديرها انايا لاشهر شارع اللي كاين هنا في كوالالمبور هي 1.70 رينجيت، يعني تقريبا واحد 3 درهم ونص في المترو. خد ما فهمتش شي حاجة. دابا المترو ركبنا في واحد المحطة كانت في هاد الجهة، المهم مشينا حتى لواحد المحطة هنا دابا وكيبان لي ثاني راجعين لنفس البلاصة فين جينا وسولت البلاد. ايه okay my friend, hello, how are you? Good. Say to people Morocco. Hi Morocco. Hi Morocco. Do you know Morocco? Yeah, I know. I know. In Arab country. Huh? Arab country, right? No, no. Africa. Africa, Morocco. Yeah, Morocco. North Africa. North Africa. I know the, but one lady actor, Nora Fatehi. But World Cup also. Yeah. Hakimi, Ziyech. Hakimi. Yeah, Hakimi, Yeah. Ziyech. Bono. Do you know Bono? Yes. Do you watch World Cup 2022 Qatar? I watch. Do you support Morocco? Support Yes. Morocco? Yes, Morocco. Oh, thank you for support to Morocco to World Cup 2022 Yes. Qatar. Semi final. ال semi-final. Yes. هذا راه هو راه شجع المنتخب في كاس العالم. انت شجعتي المنتخب في كاس العالم. Good, good, thank you, man, thank you. ما جبدنا شي حاجه في جوجل هنا. نورا فتحي. Yeah. Yeah. I think she's from there. No. Morocco, Morocco. نورا فتحي، هذا دابا كيوريني نورا فتحي. قلت وحداك الصديق ديالي نورا فتحي. I know her. From Morocco نورا فتحي. Yeah, I know her. Yeah, نورا فتحي, good. Yes. Now he's making Redwan, do you know Redwan? Redwan. Yes, Redwan. Redwan. Now she making movie in India. Yeah. المهم هذا المترو هذا ركبنا كاين واحد البلاصه ورجعنا ثاني في نفس البلاصه فين ركبنا. هذه هي المحطه فين ركبت انا، هي هذه دابا فين واقف. المهم يلاه غادي دابا الجهه المعاكسه دابا. المترو كتجلس وكتكتشف وكتشوف المدينه، بزاف ديال البلايص الصراحه اللي ما غاديش تدوز فيهم. زوين صراحه في هذا المترو هذا. Go. Okay, thank you, thank you, my friend, bye bye. عيطوا دابا ليا البنات قالوا لي ننزلوا هنا دابا في هذه المحطه هذه. تقريبا راه محطه ما بعيداش، المحطه اللي ركبت فيها انايا حتى هاد المحطه، يعني محطه واحده، ما تزناش على بزاف ديال المحطات ولا شي حاجه. بس هنا الاجواء هنايا كيفاش داير. هنا جوج بلايص الا بديت تطلع في دوك الدروج العاديين، هنا دروج électrique كما كتشوفوا، كون الزربه راه كتطلع في هادو الزربه، اللي بغى يتسنى كتطلع في هادو. المترو كيدوز الوسط، كاين دروج في ديك الجهه وهاد الدروج في هاد الجهه. اسمك؟ سميت حسين. المهم يلاه طلعنا ثاني في الدروج اخرين، دابا الطبقه الثانيه دابا هادي. طلعنا في الدروج الاولين اللي شفتو، هاد الدروج اخرين هنايا، يعني الطبقه الثانيه دابا فين كاين حنا في السما دابا. هنا فين كاين دابا المترو، وهاد البلاصه حيت ما ركبتش الصراحه بزاف، ركبت في واحد المحطه وزدت في المحطه الثانيه المقبله. المهم هادو قالوا لي دابا غادي نديرو الترانزيت ثانيه باش نمشيو لذاك الشارع. حنا دابا غادي نديرو الترانزيت، يعني غادي نركبو ثاني واحد المترو اخر باش نوصلوا لديك البلاصه. هنايا دابا كتبدل فيه المترو، دخلنا مع الدروج ثاني في الدروج وغنخرجوا ثاني للمترو اخر. هنايا ثاني في واحد المترو اخر غادي نطلعوا ثاني للمازال الفوق. دابا وصلنا لهاد المحطه هادي، عرفتي فين كاين هاد المحطه؟ راه الطبقه الثانيه تقريبا فين كاين هاد المحطه هادي. المناظر هنايا شوفوا دابا ال chantier فين كاين، هاد ال chantier ديال الطوموبيلات راه تحت الفوق. كتطلع من هاد البلاصه هادي وكتجي كتخلص في هاد البلاصه، كدوز هاد la carte هنايا كتخلص. الا بديتي تطلع ثاني لهاد المحطه، كتطلع لهاد المحطه هادي كتخلص هنا وكتدخل معايا هنايا فين دخلنا هنا، وكتمشي لذاك المترو اخر. هنا دابا كاين فيه جوج متروات، كاين هذا المترو دابا لهاد الشارع اللي غادي نمشيو ليه، وهذاك المترو الصراحه ما عرفتش اش من بلاصه فين كيدي، حيت شفت في Google Maps باش نعرف فين كيدي. الصراحه اليوم ما بغيتش نستخدم جوجل ونستخدم Google Maps للناس الماليزيين باش نشوفوا واش كيتساعدوا، واش غادي يوريوك الطريق وشحال من حاجه. ولكن صراحه تجربه الناس الماليزيين ناس صراحه ظريفين بزاف. اول واحد صراحه كنسولو هذا الصباح مع هاد البنات هادو جاو وراوني، وكانوا غاديين سبحان الله العظيم لديك البلاصه اللي كنت غادي ليها. رامي vlog. المترو انا دابا نطلع للمترو الثاني هو ال sécurité ديال هاد المحطه، وحنا غادي نطلعوا دابا لهنايا. هاد المترو هذا كبير، هذا مقارنه مع هذاك الاول، مقارنه الصراحه مع هذا المترو مع هذاك الاول، هذا كيبان ليا جديد. ما عرفتش كتقول المترو هذا نقي على هذاك الاول، هذا كيبان ليا جديد، هذاك الاول كيبان ليا قديم شويه، هذاك بادي في الخدمه شحال هادي، هذا باقي جديد. المدينه كيفاش كتبان دابا في هاد البلاصه هادي. دابا وصلنا ثاني واحد المحطه اخرى دابا وقف فيها وحده دخلات كانت تشد ديال الكاميرا. واش الثاني هذا هو واعر، هذا ناضي زوين، هذا فيه الليل صراحه كبير، واسع، هذا واسع على الاول. هو غادي يديماري. Bukit Bintang, connecting station to MRT Kajang Line. Yeah, thank you. سيدي راه قالت دابا كاع السميه البلاصه اللي غادي نمشيو ليها ان شاء الله. في هذا المترو تشوف كامله المدينه ديال كوالالمبور هنايا، شوف الاجواء هنايا كيفاش دايرين. شوف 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 الابراج، شوف غير الابراج في هذه البلاصه. شوف غادي ننزلوا دابا. هادشي باش زوين صراحه، هذا المترو هذا ما كيدير لا زحام في الشوارع لا والو، الطريق ديالو هو بوحدو في السماء، ما كاين لا ستوبات، ما يحبس لك لا طوموبيلات لا والو. صراحه بحال هادشي اللي خاصو يكون في المغرب، يديروا المترو بحال كازا ولا المدن اللي كيكون فيهم الزحام يديروه في السماء، يديروا ليه قنطره بوحدو هو. صراحه قنطره كتشد واحد البلاصه صغيره في الارض وكتمشى لك كلشي في السماء. Attention to all passengers. Okay, thank you. Sini, sini. حيت دابا انا من لحتها خاص هي تدوز من واحد البلاصة، حيت مشات دارت مسكينه هي la carte ديالها ومشيت لحتها حتى انا في نفس البلاصة وتحلوا بجوج وهي ما دازش. انايا ضروري خاص شي واحد يدير حتى انا la carte ديالو باش يدوز. درت ليها صراحة مشكل، درت ليها صراحة ظريف هاد البنات هادي. الدروج باش غنزلوا باش نوصلوا للارض. Thank you very much, thank you. This Bukit Bintang. مرحبا بكم في اشهر شارع اللي كاين في كوالالامبور في ماليزيا. هذا هو اشهر شارع اللي كاين في هذه البلاصة هذه. ضروري تشوفوا بزاف ديال التصاور ديالو في هذه البلاصة هذه، ضروري مشهور بزاف هذا الشارع هذا. العشية كتكون الموسيقى، كتكون الحيحه، البلبلة تكون عابرة. هذا هو المترو فاش خرجنا. صراحة الاجواء في هذا الشارع بالنهار ماشي هو الليل، الليل راه ما كاينعسوش هنايا. الاجواء صراحة ديال الليل راه ماشي ديال النهار، النهار كيكون واحد الجو هنايا وبالليل كيكون ثاني واحد الليل هنا في شكال. Take one picture. هي okay picture. المهم قالت لي نتصوروا. Thank you, thank you, bye bye. هما ثاني غيطلعوا مساكن من المترو ثاني. صراحة الناس ديال ماليزيا ظريفين بزاف. شوفوا نزلوا معايا من المترو باش يوروني الشارع وانا عارف هذا الشارع، وهما طلعوا ثاني المترو باش يمشيو يركبوا.